ما رايد الدنيا وشدت وياي. ايه. اصلا ولا كلمة موجه لها. زين. اخلق مشكلة من الماكو وارتاح، حتى اقتل فراغ من اردح لها. الله. عندي الاجوبة بس انا تعبان، اكو اسئلة احتاج انا نسالها. الله. من اسمع ناس عاشت انقهر حيل، من اسمع ناس ماتت افرح لها. الله الله. انا متعود ابكي يا الله ارتاح. الله. ومن انجرح من ناس اضحك لها. الله. من هذا السواد البية لا تخاف، التجارب تخلق بنادم مثلها. الله. ترى اصعب خسارة من الخسارات اللي تنسيك الخسارات القبل. قبلها. الله الله الله. وهو اصعب شعور يمر بالانسان من يحكي ويا عالم ساكت لها. الله. دنيا وعاد بيها تعاني من شيء، انا المشكلة مأذيتني كلها. كلها.